بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اليوم جيتكم بدرس آخر من دروس لغة سي شارب. غادي نهضر في الادو دوت نت. هاد المرة غادي نهضر كيفاش نانسيريو ايماج في الادو دوت نت. هنا خديت واحد الانترفاس سامبل كيتكون من جوج ديال لي تكست بوكس، وحده فيها اليوزر لونا ديال التكست يوزر، الاخرى فيها الايميل سميتها تكست ايميل، ودرت جوج ديال لي بوطون نيو انسير. نشوفو كيفاش نديرو انسيري. ودرت هنايا واحد البيكسر بوكس، جيت كليسيت واحد البيكسر بوكس بحال هكا، كليسيتها هنايا. هاد البيكسر بوكس شنو سميتها؟ نحيدوها. هاد البيكسر بوكس شنو سميتها بيبي. هادي هي البيكسر بوكس ديالي. غادي نحاول كيفاش نسيليكسيوني. اول مرحله غادي نشوف كيفاش نسيليكسيوني شي ايماج في هاد البيكسر بوكس. شنو غادي نمشي نكليك على البوطون وغادي نقاد الكود ديالي. الا كليكيت على البوطون لود، هما خصني كليك على هاد البوطون يالي ميترو بوطون. شنو غادي ندير اوبن فايل دايلوغ. اوبن فايل دايلوغ نسميوه مثلا اوبي، ونانستونسيو هاد الاوبجي ديال اوبن فايل دايلوغ. هذا هو اللي غادي نجبدو. شنو غادي يفتح لنا ديك الشاشه باش نختارو. غادي نديرو واحد الفلتر، يعني باش نجبدو لي زيماج نديرو اف بي دوت فلتر ايكوال. غادي نديرو الفلتر ديالنا مثلا نديرو ايماجز، كيطلع لي بحال هكا الفلتر ويجبد ليا. حيدنا واحد شنو يجبد ليا بالالت 6. كنديرو هاد البارتي هادي. شنو يجبد ليا كاع هادوك لي جي بي و جي مثلا، كاع دوك اللي كيساليو بوين جي بي او جي بوين فيرغيل، كاع اللي كيساليو مثلا بوين جي بي جي بوين فيرغيل، وكاع دوك اللي كيساليو بالبي ان جي. نزيدو هنايا بارتي وحده اخرى بوين جيف. المهم درنا اغلب لي زيكستونسيون. كنحطو هاد الفلتر ديالنا. انا غادي نتيستيو. الا كليكينا على اوكي منين نحلو داك الديالوغ ديالنا. الا كليكينا على اوكي غادي انسيري لنا يحطنا ليماج ديك بارتي. شنو غادي نجيو نديرو هنا؟ نديرو اف dialog result dot open dot show dialog result equal. سمحوا لي خصنا نديرو او بي او دوت dialog result equal دوت شو دايلوج. سمحوا لي شو دايلوج بي دوت شو دايلوج ايكوال دايلوج ريزولت دوت اوكي بحال هكا. الا بان لينا داك شو دايلوج داك الدايلوج ديالنا وكان اوكي، شنو غدير ليا؟ غادي اورجيستري ديك ليماج. شنو سميت ديك ليماج؟ سميتها بيبي. هاد ليماج هاد البيكسر بوكس سميتها بيبي، يعني غادي انسيري ليا في ديك البيكسر بوكس بيبي دوت ايماج. غادي شنو يدير ليا؟ يقول لي ايماج دوت فروم فايل وغادي نديرو شنو نديرو هنا او بي دوت فايل نيم بحال هكا. يعني شنو غادي يدير هنايا؟ حتى غادي نكليكي هنايا غادي اجوتي ليا ديك ليماج. ندير اورجيستري وغادي نشوف. الان مازال ما درنا لا كود لا والو. انا درت اورجيستري، غادي ندير سيليكت، غادي يحل لي داك اوبن فايل دايلوغ. غادي نمشي لهنايا، غادي نشد واحد ليماج هنايا، غادي ندير اوفغيغ، غادي تحطات لي ليماج هنايا. كلاحظت واحد الحاجه، ما كطلعش ليماج كامله،
داكشي علاش غادي ندير، غادي نجي لهنايا ليماج، غادي نمشي ندير ماشي نورمال، غادي ندير ستريتش ايماج باش تطلع كامله. نعاود نختار ندير سيليكت، نمشيو لشي ايماج مثلا هادي، لاحظتوا هاد الحاجه كتطلع كامله هكا مزيان. مازال ما درناش الكود ديالنا، مازال ما اجوتيناش في الباز دوني. دابا الا بغينا اجوتي في الباز دوني، قبل من هادشي صوبت هنا واحد الكلاس خاصها بالدخول. شنو درت؟ هاد الكلاس سميتها داتا كلاس داتا اكسس، انستونسيت هنا واحد الكلاس كونيكسيون، هادشي معروف. انا درت واحد الكونستريكتور، يعني حدي غادي انستونسي هاد الكونستريكتور. شنو غادي دير؟ لاشين دو كونيكسيون. هاد لاشين دو كونيكسيون شنو فيها؟ فيها سيرفر نيم وفيها الكاتالوج والداتابيز سميتها ايماج انتجريتد سيكوريتي غادي تكون ترو. وهنا درت واحد دو ميثود شنو كيدير ديال اوبن، الا كانت ستيت او كلوزد غادي يفتحها ليا، الا كانت كلوز اوبن غادي يسدها ليا. سميتها جوج ديال لي ميثود. هنا زدت واحد الميثود شنو كدير ليا هاد الميثود هادي، ديجا شفناها في البارتي ديال لوغين. هاد الميثود كدير تسيليكسيوني ليا، ولكن شنو كتسيليكسيوني؟ ستورت بروسيدير. شنو كدير؟ سيليكت فيها كتاخد بارامتر ستورت بروسيدير وكتاخد اس كي ال بارامترز، حيت تقدر تكون البروسيدير ستوكي فيها بزاف ديال لي بارامتر. درت هنا واحد الطابلو ديال لي بارامتر. شنو كنديرو؟ اس كي ال كوماند كنانستونسيو. شنو كندير؟ كوماند تايب غادي يكون ستورت بروسيدير، والكوماند تكست غادي تكون هو هاد البارامتر اللي نعطيو هنايا ستورت بروسيدير والكونيكسيون. غنتيستيو هنا اف نوت بارامتر، يعني الا ما كانش البارامتر شنو غادي يدير ليا؟ بارامتر ديفيرونت نيل، يعني كاينين لي بارامتر. شنو غادي يدير ليا؟ غادي يحط ليا في ديك الكوموند لي بارامتر ديالي، وغادي يعمر ليا الداتا ادابتر بطريقه اللي معروفه. هنا درت واحد عاوتاني واحد الميثود شنو كدير؟ كتيكزيكيتي الكوموند. كيفاش كتيكزيكيتي كوموند في ستارت بروسيدير؟ نفس الميثود، كنعاودو نفس المسائل. وإلا كانت بارامتر ديفيرونت نال كي اجوتي الرانج، اما كنديرو كنبوكليو، اما كنديرو اد رانج كيحط ليا كل بوكليو كنديرو بوكل، كنديرو اد رانج وكنحطو البارامتر وكنديرو اكزيكيوت نو كويري. هنا غادي تيكزيكيتا ليا، هنا ما كتروتيرني والو، هي كتيكزيكيتا. هنا لا سيليكسيون خاص ميثود خاصه بلا سيليكسيون. دابا غادي ندخل للفورم ديالنا، غادي نمشيو لاد، غادي ناجوتيو. شنو غادي اجوتيو دي زيليمون هنايا. قبل من هادشي نمشيو للباز دوني ديالنا. هنا الباز دوني اللي سميتها ايماج فين هي؟ ها هي الباز دوني ما فيها حتى شي طابلو. غنكري واحد الطابلو، غادي نسيليكسيوني هاد ليماج، بعدا ندير لا كونيكسيون، غادي نسيليكسيونيو ايماج وغادي نكريو واحد الطابلو. كرييت تيبل بيكتشر. الطابلو ديال لي بيكتشر شنو يكون فيه؟ الطابلو غادي نديرو مثلا اي دي يكون اوت انكريمنت، اي دي تيب ديالو انتيجر بريميري كي. شنو نديرو؟ ايدونتيتي، نديرو فيرغيل، نديرو لو نون اليوزر نيم، يوزر نيم شنو نديرو هاد اليوزر نيم؟ نديرو فارشار، نديرو فيها 5 ولا 25 تسمحوا لي، ونديرو ايميل. غادي ندير حتى هي فارشار 25، وغادي نديرو ايماج نسميوها بيك بحال هكا. بيك شنو تكون التيب ديالها؟ ايماج بحال هكا. غادي نكريو الطابلو ديالنا كمزيان. حنا كريينا الطابلو. هنا غادي نجي ونكريي واحد البروسيدير ستوكي اللي تبقى تاجوتي ليا. شنو غادي نجي ندير؟ غادي ندير كرييت
حاولت انا تعمدت انا نخدم بلي بروسيدور ستوكي باش تزيدو تفهموا لي بروسيدور ستوكي. كرييت مثلا انسيرت ايماج، بروسيدور ستوكي فيها انسيرت ايماج. شنو غادي دير لي هاد البروسيدور ستوكي؟ شنو فيها؟ غادي يكون فيها ايروباسك، مثلا ندير ايروباسك. هذا قلنا اوتو انكريمنت، يعني غادي ناجوتي اليوزر نيم، يوزر نيم، وغادي ندير تكون فارشار، ندير الايميل، ندير البيكتشر، ندير الايميل وندير البيكتشر. نديرو هنا واحد الايروباسك، ايروباسك، ايروباسك. نديرو هنايا واحد الحاجه، شنو نديرو؟ ايروباسك سي ان تي ولا كونديسيون. هذه الكونديسيون نديرو ليها فارشار. تقولي علاش درت هاد الكونديسيون؟ نديرو 20 كونديسيون فارشار 20. غتقولي علاش درتيو هاد الكونديسيون؟ هاد الكونديسيون بحال مثلا بعض المرات كاين اللي كيانسيري ولكن ما كيانسيريش فوطو، كينسى كيانسيري، بغا يانسيريها خاويه. يعني شنو غادي يدير؟ غادي يطلع ايرور. باش نتجنبوا هاد الايرور كنديروا واحد الكونديسيون هنايا في ستارت بروسيدير، كرييت بروس، هنا نديرو از بحال هكا. هنا غادي نجيو نديرو التيست ديالنا. اف ديك الكونديسيون ديالنا اللي دخلنا ايروباس كونديسيون ايكال مثلا افيك ايماج، نديرو سامبل كود افيك ايماج. شنو غادي يدير ليا الا كانت افيك ايماج؟ شنو غادي يدير؟ بيغان ان. في هاد البيغان ان غادي شنو يدير ليا؟ يدير انسير. غادي انسيري ليا، يدير انسيرت انتو، مش نسميت الطابلو ديالنا بيكتشر، انسير انتو بيكتشر فاليوز. هنا قيم اللي غادي انسيري ليا، غادي انسيري ليا في هاد افيك ايماج، انسيري ليا هادشي كله. نديرو بحال هكا، نحيدو هادي، نحيدو هادي، الا كان هاد الكونديسيون سميتها افيك يدير سينو، ولا نديرو اف واحد تيست واحد اخر، اف افيك نديرو 100 ايماج. شنو غادي انسيري ليا؟ غير لو نو والبيكتشر بحال هكا. غنسير ليا غير لو نو والبيكتشر، والاخرى غادي يخليها نال. حتى لهنا مزيان. هنا غادي نكريو ستارت بروسيدور ديالنا، كريناها. هنا شنو قال ليا؟ قال ليا column of number of splitted value that match table definition. create procedure username email picture. صحيح هادشي. هاد الكونديسيون سون هات اللي هنايا، كاين شي فيرغيل هنايا، هادي وهادي. شي صحيح فين غلط.
ajouter les colonnes. Ajouter on a les colonnes. C'est into picture. Ajouter les colonnes maintenant. Username, virgule, email, virgule, picture. هنا ندير نفس الميثود نسينا الايميل. نحيدو البيكتشر. مزيان. دابا داز مزيان، اللي كان علينا خصنا نديرو هاد ليش. دابا داز مزيان بحال هكا. غادي ندوزو دابا هنا، غادي نكريو واحد الميثود. نجي هنا غادي نكري ميثود اللي كدير لانسيرسيون. مثلا ندير شي ميثود هنايا كدير لانسيرسيون void public void insert شنو دير لانسيرسيون ديال string غتكون تانسيري اش غتانسيري ليا لو نون ولا اليوزر نيم، وتانسيري ليا string الايميل، وغتانسيري ليا ليماج غتكون بالبايت. نديرو ليها بايت طابلو دو بايت اللي يكون فيها طابلو. شنو تانسيري ليا نسميوها ايماج. شنو تانسيري اخر ديك الكونديسيون اللي عندنا تكون التيب ديالها سترينغ. نديرو كونديسيون اللي جبنا تماك. هنا غادي نديرو الميثود ديالنا، غادي نحلوها، غادي نسدو. شنو غادي نديرو هنايا نانستونسيو هذاك لوبجي اللي كاين باش نجبدو لا كونيكسيون من داتا اكسس دي ا ايكوال نيو داتا اكسس. حنا انستونسيا اوبجي، حدد انستونسيت هاد لوبجي شنو كيتكريا، كتكريا لاشين دو كونيكسيون. لاشين دو كونيكسيون ندخلو الفورم نكملو. هنايا شنو غادي ندير؟ خاصني نفتح الكونيكسيون دوت اوبن. حنا فتحنا الكونيكسيون نسدوها دي ا دوت كلوز. وصل الكونيكسيون اللي فتحناها شنو غادي نعيطو؟ غادي غنصاوب واحد اس كي ال بارامتر. لي بارامتر ديالنا شنو غادي يكون؟ طابلو ديال لي بارامتر نسميوه بارام، ونديرو مثلا نيو اس كي ال بارامتر. غادي يكون طابلو شحال فيه من زاليمون، 1 2 3 4، فيه 4 ديال لي زاليمون. شنو غادي نديرو هنا؟ بارام. دابا ندخل البارام ديال من بارام دو زيرو، اول بارامتر بوان بارام دو زيرو equal new scale parameter param to 0 scale new scale parameter يكون هنايا هنا يكون اسكيل بارامتر. شنو يكون؟ كنديرو
هنا بزاف ديال السيرشارج. اسكي البارامتر غيكون الاول السميه ديال البارامتر، الثاني شنو يكون تيب ديال البارامتر، نيم. نمشيو لهاد السيرشارج الثالثه الرابعه، كندير اسكي ال دي بي تايب ديال البارامتر وعاد السايز. اسكي ال دي بي تايب تو دوت شنو يكون البارامتر الاولاني تيب ديالو سترينغ، نديرو بارشر، نديرو السايز ديالو. نمشيو لهنا ونجيبو البارامتر. اول بارامتر هو هذا، السايز ديالو 25، السايز ديالو 25. نديرو بارام دو زيرو بوان فاليو. شنو ياخد هنا فاليو؟ ياخد القيمة. نفس الميثود نديرو البارامتر الثاني والثالث، الثالث والرابع. نديرو واحد واحد جوج جوج ثلاثة ثلاثة. هنا البارامتر الثاني شكون هو؟ هو الايميل. شحال يكون؟ تا هو 25. البارامتر الثالث شكون؟ بيكتر ايماج. ثالثة بيكتر التيب ديالها ايماج، يعني غادي نحيدو شنو نديرو ايماج. البارامتر ايميل نديرو هنايا بعدا ايماج، تكون الفاليو ديالها هي هادي ايماج، غادي تكون بيك. بقالنا شنو؟ بقالنا الكونديسيون، تيب ديالها سترينغ، الفاليو تكون كونديسيون، هادي سميتها كونديسيون. كونديسيون شحال فيها؟ فيها 20. نحاولو ناخدو نفس القياس حتى لهنايا. حنا اجوتينا لي بارامتر، دابا خصنا نيكزيكيتيو. كيفاش كنديرو؟ كنيكزيكيتيو يعني من الداتا الدفتر نجبدو ديك الفونكسيون ديال اللي كتيكزيكيتي، هي دي اكزيكيوت كوماند. اكزيكيوت كوماند هي هادي. شنو كتاخد؟ جوج ديال لي بارامتر، جوج ديال لي تيب، ستارت بروسيدير السميه، وكتاخد البارامتر، كتاخد طابلو ديال البارامتر وكتاخد السميه ديال ستارت بروسيدير. شنو سمينا ستارت بروسيدير؟ ايماج انسيرت ايماج، كنحطها بحال هكا. حنا قدينا هاد البروسيدير ديالنا، دابا يكفي انني شنو ندير؟ انسيري. فين انسيري؟ غنمشي لهنا البوطون وغادي ناجوتي. ولكن شنو غادي ناجوتي؟ غادي ناجوتي هاد اليوزر نيم، ايميل والبيكتشر والكونديسيون. اسمحوا لي هنايا هنا شنو قلنا؟ اجوتيو تكست يوزر نيم، تكست يوزر دوت تكست، هنا تكست ايميل دوت تكست. هنا خصنا نجبدو لي زيماج، هنا نديرو ويد، يعني في الحاله الاولى تقدر تكون ويد، تقدر تكون بلاش. كيفاش كنجبدو هاد ليماج؟ شنو كنجيو كنديرو؟ كنديكلاريو هنايا واحد تيب، الطابلو دو بايت،
طابلو دو بايت نسميو ايماج نديرو ايكوال نيو انستانسي واحد لوبجي اللي ياخد ليماج انيسياليزيها بالزيرو انيسياليزيها بشي فالور كيما بغيتو. شنو غادي نجيو نديرو؟ غادي نديرو ديك بيكسر غادي نحاولو كيفاش نحطو هاد ليماج فين نحطوها ديك ليماج اللي جبناها اللي هي هادي ليماج اللي كاينه هنايا اللي كاينه في هاد فين نحطوها في شي بلاصه. هنا غادي نقصر عليكم اننا غادي نحطوها في واحد لوبجي اللي كاين في سيستيم دوت انبوت اوتبوت واحد لوبجي سميتو ميموري ستريم. غادي نديرو واحد الميموري ستريم غادي نشارجيو في واحد لوبجي اللي شنو كيدير كيخزن. شنو غادي ندير هنايا؟ غنانستونسي ميموري ستريم نسميو ام اس مثلا ايكوال انستونسي واحد لوبجي ديال ميموري ستريم بحال هكا. شنو غادي نجي ندير هنايا؟ غادي ندير السميه ديال ليماج بيكتشر بوكس دوت ايماج هادي اللي خديناها دوت سيف يعني غادي نورجستريها في داك ام اس. كيفاش كنديرو؟ كنورجستريها على شكل فورما كنديرو بيكتشر بوكس دوت ايماج دوت رو فورم اجوتيها في الرو فورما يعني فورما الري الرو فورما كنكونفيرتيوها وكنحطوها في هاد الميموري ستريم. من بعد شنو كنجيو كنديرو؟ كنحولو ديك ليماج للبايت هاد الميموري ستريم للاري وكنحطوه في هاد ليماج كنديرو ايماج ايكوال ميموري ستريم دوت تو اري كنحولها اري. هاد ليماج ديالنا حولنا الاري وحطيناها هنايا. دابا هادي اللي غادي نحطوها فين نحطوها في هاد ليماج. دابا بقاتنا الكونديسيون. هنا كاين جوج ديال لي كونديسيون. هنا كونديسيون غادي نحطو فيها هاد الفالور الا كانت افيك غادي انسير يدير لانسيرسيون سينو الا كانت ماشي افيك ما يديرش لانسيرسيون. هنا شنو ندير واحد تيست if pp دوت image equal null ولا is null. الا كانت null شنو غادي دير؟ الا ما كانش ليماج شنو غادي يدير ليا؟ غادي انسيري ليا هادي لانسيرسيون وليماج. هاد ليماج شنو يعطيها؟ هنا درت انيسياليزاسيون بالزيرو يعني شنو غادي يعطيها؟ يعطيها واحد الفالور بحال اللي كنقول بوها يعطي واحد الفالور انيسيال اللي هي زيرو نال. كون ما درتش انستونسيت وعطيتها الفالور كان يوقع مشكل. ولكن هنايا جبرته بانني شنو قلت ليه عطيها النال. هنا نديرو ماشي افيك حيت كاينه از نال نديرو از نال نديرو ايكال نال حسن هاكا مطلعش ليرور. هنا نديرو ماشي نديرو افيك نديرو الصون كوبيو هنايا هادي نكوبيوها في شي قنت كوريو هادي الصون. الا كانت ايكال انيل شنو غادي يدير ليا اورجيستري ليا غير تاكس والايميل وهادي غادي يحطيها نار. سينو إلس شنو غادي يدير ليا؟ يدير ليا الميموري ستريم يدير ليا داك الميموري ستريم ديالنا غيحولها وعاد يحطها فين يحطها يحط ليماج افيك
شويه كتبان شويه بحال اللي معنكشه، ولكن هكا تستافدو كتر افيك بحال هكا. يعني ملي نكليك على اد شنو غادي يدير؟ الا لقاها نال غادي اجوتي ليا الايميل وغادي يحط ليا نال، سينو غادي يحط ليا تيستيو. هانت نديرو هنا قبل ما نتيستيو نديرو هنا واحد الميساج، ميساج بوكس دوت شو يدير لي انا مثلا بيان اجوتي. هنا يدير لي بيان اجوتي. نجيو لهنا نديرو مثلا نديرو شي حاجه بحال هكا، غادي نختارو شي ايماج، نختارو هاد الايماج نديرو انسيري، قال لي بيان اجوتي. غادي نمشيو نشوفو واش تاجوتات فري، ندير ريفريش، نمشي للطابلو، نمشي للبيكتشر، ندير سيليكت، كنلقاوها هي تاجوتات ليا شو فورم هيكزاديسيمال. دابا غادي نتيستيو الا ما خشيناهاش، عمرنا هذا بشي تخربيقات بحال هكا، وانا ما خشيناش مدرناش ليمون، درنا انسيري، دار ليا حتى هي بيان اجوتي. شنو مشى؟ نمشيو نشوفو هنايا سيليكسيونا ليا، ولكن شنو نحط فيها؟ نالي. هنا يمكن لينا نزيدو دي تيست، يعني الا كان اليوزر نيم خاويين بجوج عادي يدير ليا هاد الخدمه هادي. المهم ما عليناش، الهدف ديالنا هو كيفاش تانسيري ايماج اللي خاويه واللي عامره. حتى لهنا غادي توقف الدرس. الدرس الجاي ان شاء الله غادي نشوفو كيفاش نافيشيو في الداتا جريد فيو، كيفاش نريكيبيريو دوك القيمه اللي كاينه في ليماج. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.